شوف المرأة الكبيرة هذيا، شوف. صباح الخير. هاي صباح الخير، صباح الخير ايمن. هاي المرأة الكبيرة اللي كنتوا تشوفوا فيها تو تسكن في دارها، وبجنب دارها دار ولدها. دار ولدها مسكرة، تمشي هي تدخل لها. ولدها ذي متغرب في أوروبا، والدار متاعه فيها كاميرا. تدخل المرأة ذي اللي هي أمه، تدخل كل يوم صباح تبدأ تصبح عليه صباح الخير يا أيمن، وتبدأ تبيبي عليه. شوف الأم، شوف الأم يا بني آدم، شوف الأم. ونحبك تزيد تركز في حاجة، دوبة هي طالعة في الدروج كيفاش تنهدت. اسمعها اسمعها، التنهيدة ذيك اللي تنهدتها أميمتي الغالية اللي هي أم أيمن، ما يحس بها كان ولدها أيمن هذاي. إن شاء الله ربي يبارك فيها وربي يحفظها وربي يبارك لك فيها يا أيمن خويا، وروح لها في القريب العاجل، روح لها.